بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم سنة رابعة. هناخد درس من دروس العلوم بتاعتكم وهو الطاقة والحركة. لسه مكملين فيه. هناخد حركة قطار الملاهي السريع. القطار بتاع الملاهي السريع اللي بتركبه لما بتروح الملاهي. القطر ده ازاي بيتحرك؟ القطر ده صورته بتبقى بالشكل ده. انت بتركب القطر بيفضل يطلع على الممر بتاعه بالشكل ده، بيوصل لأعلى نقطة في المنحدر بتاعه او المكان اللي هو مخصصينه له اعلى نقطة دي، وبعدين يبدأ ينزل تاني في الهبوط. يعني هو بيصعد الاول، بيطلع بيك وبعدين يلف اللفة بتاعته وبعدين ينزل. ايه اللي بيخلي القطار ده يتحرك وايه اللي بيخليه ينزل بهذه السرعة؟ القطر طبعا وهو طالع بيبقى عنده محرك كهربي. المحرك الكهربي ده بيكون في مقدمة هذا القطار. المحرك الكهربي ده طبعا القطار بياخده بيحول الطاقة الكهربائية إلى طاقة حركية، فبيصعد بيها القطار إلى أعلى نقطة. لما بيوصل القطار إلى أعلى نقطة في المنحدر بتاعه أو في المنحدر بتاعه أو المكان بتاعه المخصص ليه، بيتوقف لمدة ثواني عند أكتر نقطة. هنا أنت ما بتحسش بالتوقف ده. التوقف ده بيخزن فيه مقدار من الطاقة اللي هو الطاقة الحركية اللي كانت عنده وهو متحرك ناحية الصعود لأعلى، وعشان يبدأ ينزل لأنه هو نازل ما بيحتاجش محرك الكهرباء. يعني هو نازل بينزل من غير استخدام الكهرباء. ليه؟ لأن الطاقة اللي هو خزنها أثناء الصعود إلى أعلى نقطة اتحولت لطاقة وضع مخزنة جواه. وهو نازل بقى زي ما احنا قلنا قبل كده، وقلنا لو في كورة في أعلى منحدر، الكورة دي لو انت سبتها بتتدحرج وتنزل ناحية الأرض. ايه اللي حصل؟ الكرة الطاقة اللي متخزنة جوه الكورة، طاقة الوضع اتحولت من طاقة وضع إلى طاقة حركة، فخلت الكرة تتحرك من أعلى نقطة وتنزل لأسفل. هو ده اللي بيحصل مع القطار بالظبط. هو وصل لأعلى نقطة في المكان بتاعه أو المكان المخصص ليه، بيبدأ ينزل بقى أو بيبدأ ينزل أو بيبدأ يهبط. بيبدأ يهبط بسرعة شديدة جدا، لأن الطاقة اللي كانت مخزنة جواه أثناء الصعود تحولت من طاقة وضع إلى طاقة حركة سريعة جدا، هبط بها القطر إلى أسفل. ده قطار الملاهي السريع. تعالوا نشوف لو احنا هناخد أهو بالشرح معانا. عند صعود قطار الملاهي، انت لما بتركب القطار الملاهي تطلع تقعد فيه، ايه اللي بيحصل؟ القطار يمتلك محرك كهربي في مقدمته. القطار في المقدمة بتاعته عنده محرك كهربي. المحرك الكهربي ده بيعمل ايه؟ بيساعد القطار على التحرك للوصول لأعلى نقطة اللي انا وريتها لك. بعد ما بيوصل إلى القمة اللي هي أعلى نقطة، ايه اللي بيحصل؟ القطار بيخزن جزء من الطاقة أثناء الصعود. وهو طالع زي ما شرحت لكم بيخزن جزء من الطاقة، بيتوقف لفترة وجيزة في أعلى نقطة في المنحدر العملاق. نقطة بيتوقف لفترة وجيزة. الفترة الوجيزة دي يا ولاد يعني هي جزء من الثانية أو ثانية، أنت ما تلحقش تحس أساسا إن القطر وقف. عند نزول القطار الخطوة الثالثة، بتتحول الطاقة المخزنة في القطار إلى طاقة حركة بتساعده على الاندفاع إلى أسفل، وبالتالي لن يحتاج إلى الكهرباء عند تحركه إلى أسفل زي ما شرحنا وإحنا بنشرح على القطار. بينما يندفع القطار إلى أسفل المنحدر، بتزداد طاقة الحركة كلما ازدادت سرعته. وهو نازل لأسفل، طاقة الحركة بتزيد كل ما سرعة القطر بتزيد. بيسألني هنا سؤال بيقول لي: ما الطاقة التي جعلت القطار يتحرك وماذا حدث لها عند تحرك القطار؟ الطاقة اللي جعلت القطار يتحرك طبعا هي طاقة حركة، هي التي جعلت القطار يتحرك. عند تحرك القطار ايه اللي حصل للطاقة دي؟ تقل طاقة الحركة. لما بيتحرك القطار بتقل طاقة الحركة صعودا وهو طالع لفوق، طاقة الحركة بتاعته بتقل صعودا وهو صاعد إلى فوق، وتزداد عند هبوطه. يبقى امتى بتزداد طاقة الحركة في قطار الملاهي؟ عند الهبوط. وامتى بتقل طاقة الحركة في قطار الملاهي؟ عند الصعود. النقطتين دول مهمين، عايزاك تفهمهم وتعرفهم. لو احنا خدنا تاني مجموعة من الأسئلة أو جزئية بعد التوضيحات يعني. هنا بيقول لي: يحول قطار الملاهي السريع طاقة الوضع المخزنة في العربات عند سحبها على السطح المائل باتجاه الأعلى، ما صورة الطاقة التي ستحدث؟ طبعا صورة طاقة وضع الجاذبية. يبقى الطاقة اللي هو يخزنها هنا اسمها طاقة ايه؟
طاقة وضع الجاذبية. الطاقة دي وهو نازل إلى أسفل بتتحول، اللي هو خزنها أثناء صعوده لأعلى بتتخزن فيه، وعند الهبوط إلى أسفل بتتحول هذه الطاقة إلى طاقة حركة. بتحوله لطاقة حركة، يقدر ينزل القطار من على المنحدر من غير ما يحتاج إلى الكهرباء. السؤال التاني اللي هو بيسأله لي، بيقول لي عندما يندفع القطار على السطح المائل إلى أسفل، ما صورة الطاقة التي تتحول إليها طاقة القطار؟ طبعا الطاقة بتتحول إلى طاقة حركة، طاقة الوضع اللي هي كانت متخزنة، اللي هي طاقة وضع الجاذبية اللي كانت مخزنة في القطار أثناء صعوده، اللي هو خزنها أثناء الصعود، وهو نازل بتتحول إلى طاقة إيه؟ إلى طاقة حركة. السؤال اللي بعديه بيقول لي، إذا سقطت بيضة نية من يدك، لو أنت شايل بيضة نية والبيضة دي وقعت من إيدك، القوة إيه هي التي سحبتها ناحية الأرض؟ القوة التي سحبتها ناحية الأرض هي قوة الجاذبية. البيضة لما سابت من إيدك عشان تقع على الأرض، قوة الجاذبية سحبتها فوقعتها على الأرض. البيضة ما فضلتش متعلقة في الهواء، نزلت على الأرض بفضل إيه؟ بفضل قوة الجاذبية. السؤال التاني اللي هو بيسأله لي، بيقول لي ما نوع الطاقة التي تمتلكها البيضة عند سقوطها؟ البيضة بقى بعد ما سابت من ايدك وهي نازلة، الطاقة دي كان عندها طاقة البيضة دي وهي بتتحرك عشان تنزل لتحت. هي بتتحرك اهي، ما فضلتش ثابتة ولا متعلقة في الهواء، يبقى كانت عندها طاقة ايه؟ عندها طاقة حركة. السؤال الثالث اللي بيسأله لي، بيقول لي ما هو مصدر حصول البيضة على الطاقة اللي تسقط؟ يعني البيضة دي جابت الطاقة منين عشان تسقط؟ يعني جابت طاقة الحركة منين اللي هي استعملتها وهي ساقطة وهي بتسقط؟ جابتها منين؟ الطاقة حصلت على الطاقة دي، البيضة حصلت على الطاقة من اليد التي التقطتها وأمسكتها. يعني البيضة دي خدت الطاقة من إيدك. البيضة خدت طاقة من إيدك، خزنتها جواها، اسمها طاقة الوضع. أول ما سابت من إيدك وجت تقع في الأرض، تحولت طاقة الوضع اللي هي كانت مخزناها دي إلى طاقة حركة، وبالتالي الكورة سقطت على الأرض بفعل قوة الجاذبية، وهي بتتحرك كانت عندها طاقة حركة. ده كل اللي جاي على قطار الملاهي السريع. تحب لازم تعرف زي ما احنا شرحنا قبل كده ان القطار وهو صاعد بيبقى عنده محرك كهربي. المحرك الكهربي ده بيتحرك بالقطار الى اعلى. اثناء صعود القطار الى اعلى بتكون طاقة الحركة بتاعته بطيئة، لان هي بتقل اثناء الصعود وتزيد اثناء الهبوط. يبقى اثناء ما هو صاعد بتكون طاقة الحركة بطيئة. بعد كده لما بيوصل لأعلى نقطة في المنحدر أو المكان بتاعه، الممر بتاعه اللي هم محضرينه له، لما بيوصل لأعلى نقطة اللي هي القمة، بيتوقف فترة وجيزة اللي احنا قلناها ثواني. بيعمل ايه في الفترة الوجيزة دي لما بيتوقف؟ بيخزن كمية من طاقة وضع الجاذبية. لما بيبدأ بقى ينزل من أعلى نقطة لأسفل تاني، بتتحول هذه الطاقة اللي هي طاقة وضع الجاذبية إلى طاقة حركة بيتحرك بها القطار، وبتزداد طاقة الحركة بتاع القطار. عشان كده بينزل بسرعة جدا، لأن طاقة الحركة وهو نازل بتكون سريعة أكتر من ما هو صاعد. أتمنى لكم التوفيق، أشوفكم على خير فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.